عليكم السلام، اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم الحصاد القرانيه، وهذه الحلقه رقم 679 ونحن فيها في هرس مالك في تقديس المدينه. يعني ليس فقط تقديس المسجد واسمه مسجد المدينه ويقول لك مسجدي هذا الكلام ده، لا، عملوا المدينه ذاتها مقدسه وعملوا لها حرم زي الحرم المكي. وبالتالي بقى ده كان كله رد على حاجتين او اكتر من حاجه. رد على انتهاك حرمه المدينه في موقعة الحرة في العصر الاموي في خلافه يزيد بن معاويه، ورد على ان الناس كلها، الناس بتاعت تسيب المدينه وتطلع تهاجر منها الى العواصم والى حيث الثراء وكذا. ورد ان المدينه انحسرت عنها الاضواء الى العواصم الجديده، الكلام ده. فكان لابد بقى ان الاستاذ مالك يعمل حاجه جديده للمدينه، مش بس تقديس قبر النبي، لا، اذا يعمل المدينه زي مكه. فاذا كانت مكه يعني بتظل لها مكانتها عشان خاطر المسجد الحرام، يبقى اذا لابد ان المدينه كلها برضه هي ايه؟ المسجد الحرام بتاعها، وان كلها حرم زي ما مكه لها حرم، المدينه يبقى لها حرم. والإفك ده هو أول واحد عمله مالك عليه لعنة الله. فمالك جعل المدينة كلها حرما. بيقول لك أن يروي مالك بقى أن رسول الله طلع له أحد فقال: هذا جبل يحبنا ونحب، اللهم أن إبراهيم حرم مكة وأنا أحرم ما بين لابتيها. ده بقى يعني كلام تخلف عقلي. يعني يقول لك جبل أحد ده بيحبنا واحنا بنحبه. طب بأمارة ايه؟ يعني جبل هيحبك ازاي يعني؟ وبين جبل ده زي أحد، ما أحد حصلت فيه هزيمة يا اخوان، يعني هيحبنا بإيه ونحبه إيه الهرس ده يعني؟ وبعدين إيه بقى الصلة من كده؟ ويقول لك اللهم إن إبراهيم حرم مكة وأنا أحرم ما بين لبتي. هو إبراهيم هو الذي حرم مكة، ولا ربنا سبحانه وتعالى هو الذي جعل مكة والبيت الحرام حرما آمنا؟ ويقول لك وأنا أحرم ما بين لبتيها. مش عارف لبتيها دي يعني إيه، مش مهم، لكن أهم شيء بقى إن بينسب للنبي إن هو الذي يحرم. يا أخي ده ربنا سبحانه وتعالى يعني النبي حرم بعض الأكل على نفسه، ربنا قال له يا النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك. النبي لا يملك أن يحرم أو أن يحلل شيئا. التحريم والحلال يعني التشريع كله بيأتي من الله، لأن سبحانه وتعالى هو صاحب الدين وله الدين واصبا، والنبي هو مبلغ لا يحرم شيئا ولا يحل شيئا، إنما هو ينقل شرع الله سبحانه وتعالى لأنه الرسول مبلغ عن ربه. لكن هتقول لي في هرس مالك ابن أنس، ويقول لك وحدثني مالك عن ابن شهاب. قلنا مالك ما شافش ابن شهاب، لكن هو كده. عن سيد بن هريرة أنه كان يقول: لو رأيت الظباء بالمدينة ترتع ما ذعرتها، قال رسول الله ما بين لبتيها حرام. يعني لو انا شفت بقى شوية غزال ماشية انا مش هقولها هش، لان لابد ان هي تتمتع بايه؟ بالامن زي مكة يعني. يعني يحرم الصيد، صيد ما دمت حرما زي ما ربنا قال في سورة المائدة. في مكة في الحرم برضو يحرم الصيد في المدينة لأنها حرم، لأن النبي عندهم بقى حرم ما بين لبتها. برضو أنا مش عارف لبتها دي يعني، مش مهم. وفي تحريم الصيد في كل مدينة، أبو أيوب الأنصاري أنه ولد غلمانا قد ألجأوا ثعلبا إلى زاوية فطردهم عنه. يعني الشيخ أبو أيوب الأنصاري شاف عيال ماسكين يجروا ورا ثعلب، ولغاية لما زنقوه في زاوية قال لهم لا ابعدوا عنه لأنه هو في المدينة وما يصحش، المدينة حرام، ما يصحش ان انتم تعملوا كده مع الثعالب. قال مالك لا اعلم انه قال في حرم رسول الله ايصنع هذا. يعني اقول لك ده ان هو ده في حرم رسول الله ايصنع هذا، بقول لك ما اعرفش اذا كان قال الكلام ده ولا لا. وبقى حديث انا اقول لك عن مالك عن رجل. من هو الرجل ده؟ ما تعرفش. حدثني عن مالك عن رجل قال دخل علي زيد بن ثابت وانا بالاسواف قد اصطدت نهسا فاخذه من يدي فارسله. نهس يعني حيوان كده صغير، واحد اصطاده
في المدينة. فدخل عليه زيد بن ثابت، راح واخده منه وراح طاله، لأنه ما يصحش إن أنت تصطاد في المدينة، المدينة حرم زي مكة. وبعدين بقى حديث تاني بقى طويل. أسلم واحد اسمه أسلم وعمر بن الخطاب أخبره أنه زار عبد الله بن عائشة المخزوم فرأى عنده نبيذا، شوف بقى نبيذا، وهو بطريق مكة، فقال له أسلم إن هذا لشراب يحبه عمر بن الخطاب. يعني عمر بن الخطاب بيحب يشرب نبيذ، هم اللي بيقولوا كده، أنا مش ليا دعوة. نقراها تاني. أنه زار عبد الله بن عائشة المخزوم فرأى عنده نبيذا وهو بطريق مكة، فقال له أسلم إن هذا الشراب يحبه عمر بن الخطاب. فحمل عبد الله بن عائشة قدحا عظيما فجاء به إلى عمر بن الخطاب فوضعه بين يديه فقربه عمر إلى فيه، يعني راح جاء من ديله النبيذ، فعمر راح جاء قربه إلى فيه، يعني حنكه يعني إلى فمه، ثم رفع رأسه فقال عمر بن الخطاب إن هذا لشراب طيب. شرب الخمر وقال لك النبيذ، وقال لك ده شراب طيب 100. إن هذا لشراب طيب، فشرب منه ثم ناوله رجل عن يمينه، شرب بالكاس وراح مدي لليمين. خمر يا اخوان، ده اللي بيقول الموطأ. فلما أدبر عبد الله ناداه عمر بن الخطاب فقال أنت القائل. لما عمر ناداه تاني، الراجل اللي هو ده اسمه عبد الله بن عياش، ناداه عمر بن الخطاب وقال أنت القائل لمكة خير من المدينة؟ انت تعالى بعد لما ادى لعمر الخمر وشربها عمر وانبسط وانشكح، قال له تعالى يلا انت اللي بتقول ان مكة احسن من المدينة. فقال عبد الله فقلت هي حرم الله وامنه وفيها بيته، يعني مكة فيها حرم الله وفيها يعني جعله امنا وفيها بيت الله الحرام. فقال عمر لا اقول في بيت الله ولا في حرمه شيئا، انا ما اقولش حاجة عن مكة. ثم قال عمر أنت قال نفس الكلام تاني، أنت اللي قلت لمكة خير مدينة فقلت هي حرم الله ومن هو فيها بيته. فقال عمر لا أقول بحرم الله بيته شيئا، ثم انصرف. يعني بيحتج عليه، يعني ان انا ما بقولش حاجه عن مكه، لكن في نفس الامر المدينه هي حرم والى اخره. طبعا معظم الناس بقى اللي هم من اولاد المهاجرين والانصار راحوا بقى واشتغلوا بالسياسه واشتغلوا بالحرب مع الخلفاء الامويين والخلفاء العباسيين، والمدينه افقرت واقفرت. فابتدت مالك يعمل احاديث عشان خاطر يسترجع الناس، فمنها الدعوه لاهل المدينه بالبركه. يقول لك انا سمعناك ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لهم في مكيالهم وبارك لهم في صاعهم ومدهم، يعني اهل المدينه يا رب. يعني النبي بيدعي لاهل المدينه ان هو يبارك لهم في المكيال وفي الصاع وفي المد. طب يعني يبارك في المكيال؟ ما هو المكيال هو يعني محدد، يعني المكيال محدد، هتبارك فيه ازاي؟ يعني اذا كان مثلا 2 جرام هتعملهم 5 جرام. المهم ابو هريره بيقول لك كان الناس اذا راوا اول الثمر جاءوا به الرسول صلى الله عليه وسلم فاذا خذوه قال اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا، اللهم ان ابراهيم عبدك وخليلك عبدك وخليلك ونبيك واني عبدك ونبيك وانه دعا لمكه واني ادعو للمدينه مثل ما دعاك به لمكه ومثله معه. يعني زي ما ابراهيم يعني دعا لمكه انا برضو بدعي للمدينه. وبعدين بقى استنكار الهجرة من المدينة وهجاء من نتركها والدعوة البقاء فيها. بيقول لك يحنس، ده واحد اسمه يحنس ما تضحكوش، مولى الزبير بن العوام أخبره أنه كان جالسا عند عبد الله بن عمر في الفتنة فأتته مولاه لها تسلم عليه فقالت إني أردت الخروج يا أبا عبد الرحمن اشتد علينا الزمان. فقال عبد الله بن عمر لقع اقعدي يا لقع، اقعدي يا مرة أنت، فإن سمعت رسول الله يقول لا يصبر على أوائها وشدتها أحد إذا كنت له شفيعا أو شهيدا يوم القيامة. يعني ما تسيبيش المدينة يا ولية أنت، عيب، ده اللي بيقعد فيها ويصبر عليها هكون شفيع وشهيد يوم القيامة. ده طبعا هجس الشفاعة، وإن واحد يطلع بقى ويسيب المدينة يبقى بيحرم من الشفاعة. وحديث جابر أن أعرابيا بايع الرسول صلى الله عليه وسلم فأصاب الأعرابي وعك بالمدينة فأتى الرسول قال أقلني بيعتي فأبى رسول الله ثم جاء فقال أقلني بيعتي ثم جاء فقلني بيعتي فخرج الأعرابي فقال صلى الله عليه وسلم إنما المدينة كالكير تنفي خبثها وينصع طيبها.
يعني واحد الهلس ده بقول لك ان واحد يباع النبي، وبين بعد كده ما استريحش في المدينه، فقال لك معلش انا اديني فرصه انا همشي، فاتحال على النبي وبعدين في الاخر مشي. فالنبي قال ان المدينه كالكير تنفي خبثها وينصع طيبها. وحديث ابو هريره بيقول لك ان النبي قال امرت بقريه تاكل القرى يقولون يثرب، وهي المدينه تنفي الناس كما ينفي الكير خبث الحديد. يعني اذا بيتهم الناس اللي هم بيسيبوا المدينه ويطلعوا يدوروا على رزقهم ويشوفوا الدنيا ان هم دول خبث. وحديث ثاني: لا يخرج من احد من المدينه رغبه عنا الا ابدله الله خيرا منه. يعني ما فيش واحد يطلع من المدينه كاره لها، ربنا يروح جايب للمدينه واحد تاني احسن منه. وحديث عبد الله بن الزبير انه قال سمعت رسول عن الزبير مش عارف ايه: تفتح لمن فاتي قوم يبسون فتحمون باهلها ومن اطعموا المدينه خير لهم لو كانوا يعلمون، وتفتح الشام فياتي قوم يبسون فتحملون باهلها ومن رضعهم المدينه خير لهم لو كانوا يعلمون، وتفتح العراق فاتي قوم يبسون وتحملون باهلها ومن طعامهم المدينه خير لهم لو كانوا يعلمون. يعني قال لك يعني النبي طبعا بيرجع النبي يعلم الغيب، ولكن ان هتنفتح البلاد الفلانيه وتنفتح البلاد الفلانيه وناس تروح لها، لكن لو كانوا يعرفوا بقى ما يسيبوش المدينه، المدينه احسن. وبعدين عمر بن عبد العزيز حين خرج من المدينه التفت اليها فبكى ثم قال: يا مزاحم اخشى ان نكون ممن نفت المدينه. يعني عمر بن عبد العزيز كان والي على المدينه، وبعدين لما سابها قعد يعيط وقال لي انا خاف لو كنا انا بقى من الناس اللي هم المدينه نفتهم من الناس الخبثاء. وبعدين حديث ثاني بقى: ابو هريره بيزعم ان النبي قال الرسول صلى الله عليه وسلم: على انقاب المدينه ملائكه لا يدخلها الطاعون ولا الدجال. يعني المدينه ما يخشهاش طاعون. طبعا النبي لا يعلم الغيب ولا يعرف هذا الكلام. وحكايه الدجال ومسيح الدجال ده كذب طبعا قاله مالك ولسه ساري لغايه دلوقتي، ولكن الدجال ما يقدرش يخش المدينه والطاعون مش بيقدر يخش المدينه. طب يا اخوانا التاريخ بيدل على ان المدينه تعرضت ل يعني اوبئه كتيره زي اي بلد. لكن هتقول لي في الهجس بقى. اهلا وسهلا بكم احبتي، برنامجكم عظات قرانيه في قناه اهل القران في موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.